مرحبا بكم الناس الكل في حلقة جديدة من كرهبتك لاباس. قبل ما نبداو حابين نشكركم اللي تابعوا فينا واللي تشاركوا معنا من تونس، الجنوب، من البلايص الكل. هذاك علاش اليوم حابين نقربوا لكم، نقربوا للمشاركين نتاعنا موجودين في سوسة وين موجود ال garage Platinum Motors، nouvelle équipe d'experts باش تخدم على كراهبنا des relooking كالعادة وتعطيهم روح جديدة مع Shell Helix، الزيت الوحيد اللي مصنوع بال gaz naturel واللي يعطي des performances exceptionnelles. C'est parti. موجودين توا قدام دار بشير باش نتعرفوا عليه ونكتشفوا كرهبته. تابعونا. عسلامة. عسلامة بشير. اي داري، عرفتي شكون؟ الصدري، ما تقوليش كرهبتك لاباس. صدري من كرهبتك لاباس، ان شاء الله مبروك خويا، ربحت le grand tirage au sort باش نبدلوا لك كرهبتك. كيفاش شاركت معنا؟ والله المدام عملت inscrit sur internet. اي يعطيها الصحة. الحمد لله زاد، الحمد لله الحمد لله. شنو هي الكرهبة؟ بولو 7. نجموا نشوفوها؟ Bien sûr. شو الحالة هذه؟ pare-chocs مكسر، rétroviseur. الليل هذه ضربت فيه rétroviseur، ماك تعرف مدام تهز الولد للروضة ضربت لها في نهار بركة les deux rétroviseurs. هذه ضربة قوية كمان. هذه pare-chocs من هنا طايح. لازم تبدل الكل. الباب من هنا ريتو يعمل في الحس. واو. في ضربة. ما عادش يتحل هذا الكل. لا ما عادش يتحل. والداخلاني أو أطعس من البراني. ماك تعرف عندي ولدي اللهم صل على النبي، معناها يلعب فيها الكرهبة. Salle de jeux. Salle de jeux. شنو هما المشاكل اللي عندك في الكرهبة في سياقتك؟ الموتور ولا يعمل في ال vibration و apparemment تقطر في الزيت. OK. هاكا من هنا يقطر في الزيت وفما vibration في الموتور في ال volant تحسها. Donc هذه فيها برشا خدمة بشير، غير ما نزيدو نضيع الوقت باش نهز الجراج نتاعنا. Donc كيما قال لنا بشير الكرهبة عندها بزاف des vibrations، حتى هي ماشية فوق ال 100,000 110,000 بالضبط. موديل من العام 2011 بولو 7، direction توا الجراج نتاعنا. وصل صدري للجراج وين يستناو فيه les experts باش يبداو معنا اول challenge. السلام عليكم. السلام مرحبا. ايوه ça va الولاد؟ كرهبتنا نتاع اليوم اول challenge نتاعكم من بولو 7. كيما تنجموا تشوفوا برشا قطايع مضروبين مكسرين، pare-chocs، les rétroviseurs من هوني ما عندناش ولا عظمتني برشا باش نجي من غير des rétroviseurs. ال mécanique زاد beaucoup de vibrations في الموتور وحتى من الداخل. هذه كرهبة بشير ومرته، عندهم طفل صغير عمره عامين هايج برشا، ماذا بينا نلقاو حل. عندي une petite idée pour le calmer un peu à l'intérieur. شوفوا l'état نتاع الموتور. Donc ماشية فوق ال 100,000 ومولاها قال لي ضيع في الزيت. Déjà ça se voit. Notre expert lubrifiant، مناش المشكلة هذه، شنو نجمو نعملوا؟ ينجم يكون ça dépend من ال qualité تاع الزيت اللي كان يصب فيها، زاد تنجم تكون qualité مش طايره برشا. Carrosserie comme vous voyez déjà حالتها تعبة. عندنا لهنا pare-chocs، هذا pare-chocs مكسر، ال sigle كيف كيف، calandre، traverse مضروبة برشا. تريقل هذه ولا لا تتبدل، changer changer quatre faces يعني. Donc voilà الولاد، هذا ال challenge نتاعكم اليوم، عندكم برشا خدمة غالي، غير ما نزيدوا نضيعوا الوقت. Un diagnostic machine باش نعرفوا l'état الصحيح نتاع الموتور ونفهموا التاثير السلبي اللي عملوا الزيت اللي كان يستعمل فيه بشير. بدات الخدمة وتفركت الكرهبة من برا ومن الداخل، والمرة هذه أكثر من العادة. Les sièges تعداو directement لل tapissier باش يتغلفوا. الولاد الكل مركزين مع الخدمة متاع الطولة والمنظر البراني متاع الكرهبة. المواصفات اللي مجعوله باش تحمي المحرك من التآكل ومن تشد ال viscosité كما يلزم. المرة هذه malheureusement الاضافات هذوما les additifs لقيناهم انحلوا بصفة كبيرة ياسر، donc ما عادش فما حتى حماية للمحرك نتاعها. ننصحوها تعمل vidange، بالطبيعة باش يعملوا لها vidange توا يا جماعة في الجراج، وباش يحطوا لها الزيت اللي المفروض الاضافات نتاعو تشد مده اطول. ركبوا deux pare-chocs avant et arrière جدد، 4 pneus ب les jantes نتاعهم، وركبوا des feux LED. في l'entretien تاع الموتور بدلوا le filtre à air، le filtre à carburant، les filtres à huile وال filtre clim، وعملوا une vidange بالطبيعة بزيت Shell Helix، الزيت الوحيد المصنوع بالغاز الطبيعي. تغسلت الكرهبة من داخل ومن برا، وتوا حاضره باش ترجع لبشير في منظر جديد و performance نتاع موتور جديد. Donc توا بشير موجودين في ال réception نتاع Platinum Motors، نستناو في l'équipe نتاعنا تكمل les dernières retouches على كرهبتك. ماكش stressé صراحة؟ شوية مش برشا، جماعة خوفوني تويكا، واحد يقول لي rose، واحد يقول لي vert، المراة باش تشيخ. كلنا ما نعرفوش كيف تتصور انت؟ ولا تصورتها برشا déjà البارح، انا والمراة تقول لي هكا couleur هذا وانا نقول لها couleur هذا. من غير ما نعطيك اكثر des détails نخليك تشوفها وحدك. Donc بشير هذه هي اللحظة اللي تستنى فيها عندك 3 ايام، من غير ما نزيدك في ال suspense، هاي كرهبتك. لا عاد لا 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 Golf 7 هذه بدلتها. تقول جولف اش قالك فيها؟ يعطيكم الصحة. Nos experts خدموا عليها برشا، بدلوا برشا قطايع، donc ومازلت ما شفت شيء، باش يزيدوا يعطيوك des détails. مرحبا بك بشير. لا لا ان شاء الله عجبتك الكرهبة كما ترى. صارت une rénovation totale على الكرهبة. شنو عجبتني يا معلم؟ Donc تكون نسيت انا. لا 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 جولف 7. صار un changement radical للكرهبة déjà de couleur كيما ترى هذا التيلاني نتاع الكرهبة. Donc عندك les feux de plaque en LED، عندك ركبنا لك زاد un radar de recul d'origine، un pot d'échappement، sortie d'échappement على برا. كيما ترى فما beaucoup d'autres surprises تنجم باش تراها زاد، tu vas les découvrir في وسط الكرهبة encore plus. Notre expert peinture كنت خايف على اللون انت. انزو اش قالك فيها كحل؟ Vraiment جماعة خوفوني rose rose. الكرهبة من بيضة ولات noir، noir planète. Des rappels de rouge في les jantes، les pare-chocs عندك. هنا بدلنا ال façade complètement، وكانت en plus كانت مضروبة من الداخل ال traverse، voilà، وال traverse مطبقة ونقعها مؤخرة شوية ورجعنا، وزيد en plus لهنا في ال garde-boue كانت مؤخر زاد ال garde-boue. كما نخليك tu découvres l'intérieur نتاع الكرهبة. Déjà لهنا باش تشوف بدلت la sellerie en cuir ولات. كيما تشوف في البيبان déjà عندك rappel نتاع السيد الفولكس فاجن من اللوطه، تبدل ال poste déjà ولا لك un poste tactile en RCD، زدنا de l'Ambilight معناتها كيما ترى déjà عندك une lumière d'ambiance ولات لك من اللوطه تحت الساقين في ال partie passager conducteur. هذه une petite surprise ريزيرفيناها لسي هارون exactement. حتى هارون مالا bien sûr عملوا لك كيما ترى personnalisé، اقرا اش مكتوب عليه. Impossible هارون. مالا وهذا déjà un écran DVD باش يقعد عاقل في وسط الكرهبة يتفرج على dessins animés نتاعو. يقعد عاقل من تالي، حط له DVD. Bien sûr يعطيكم الصحة l'équipe الكل، vraiment jamais كنت نتصورها هكا. كنت نتصورها rose انت. Rose rose. أهم حاجة هي la partie moteur. Déjà نخليك avec notre expert lubrifiant فيصل. كيما ترى لهنا عملنا un entretien complet للكرهبة، نظفنا ال moteur avec des produits spéciaux لل moteur. Bien sûr un entretien complet، les filtres الكل بدلناهم، les bougies، apparemment عندك برشا ما بدلتش les bougies. عندي برشا. Ça se voit. Bien sûr زاد صبينا زيت Shell Helix Ultra. Voilà. اللي هو معروف le seul زيت اللي مصنوع à base de gaz naturel. Ouais، قبل هذا notre expert سي رضا شلغومي جاي عمل des analyses على الزيت اللي كنت تستعمله، ولقى les additifs نتاعك كلهم تحرقوا. هذاك عليه مع Shell Helix الشيء هذا ما عادش يصير، خاطر عنده des additifs très puissants ويحافظ على موتور كرهبتك. ما عادش كرهبتي، موتور تقول عليه رجع جديد. Vraiment يعطيكم الصحة، قبيلة تصدمت ما نجمتش نتكلم جملة، ما عرفتهاش déjà الكرهبة ولات Golf 7 ولا. Bravo l'équipe الكل، يعطيكم الصحة، صبروش يعطيك الصحة، برافو. المهم عجبتك؟ على الاخر. برافو الاولاد، نشكركم برشا. اشب réalisation ظهر لي في كرهبتك لاباس وما بقى كان جربها تو بشير. ميرسي. خذا بشير كرهبته ومشى لأقرب kiosque Shell باش يصب ال carburant. Voilà، حلقتنا نتاع اليوم وفات، ان شاء الله عجبتكم. انت زاده كان تحب كي بشير Shell Helix يبدل لك كرهبتك ويجدد لك موتورها، ساهل ياسر، تمشي على ال site internet نتاعنا كرهبتك لاباس.com ولا ال page Facebook باش تشارك، وحنا نتلاقاو الجمعة الجاية في challenge جديد. التصوير ما نجمش تخرج لنا حاجة مزيانه. ما حكيتش معاهم. مش حتى ال couleur بركة تو كل شيء، حتى من داخل معناتها. شنو المكياج داخل على راس. ما تفهميش شنو، ما تفهميش شنو، ما تفهميش شنو برسمي معناتها. عليه راس. ما فاهم ولا حاجة. لا لا يا اخي معاهم احنا من نبداو هي الكرهبه ما كانت بيضة، couleur بيضة اللي كانت. حتى ال forme تبدلت. تحسها مش عارف. لا ساعة.